صباحكم الله بالخير شبابنا الاعزاء. جبنا هذا الحرفش، شوفوا هذا ما اقدر استغنى عنه هذا الحرفش. ليش؟ لانه مفيد للحسون. هو هذا يحفز الحسون ويعطيه تحفيز كامل وتزاوج ان شاء الله. هذا شوفوا انا اجيب هذا يومي، يعني هسه احنا قاعد نصور لكم يومي. انا نشرت لكم هذا المقطع واليوم جبت لكم هذا. شوف هذا هسه الحساسين تجي تذب روحها هنا عليه. ليش؟ لانه بفائدة. هذا اوصيكم بباعوله. وشوف الدود البي، هذا شوف الدود البي هذا ياكل الحسون متروس ترس. هذا يصير ما ادري شلون باليد. اول البارحة مكمل اني، انا اراويكم المقطع مالتي. تعرفون بعد انتم ما صار لان طارن هنا لان الكناريات طارن. باعوا البارحة باع الفنجر ايش سوى. شوف هذا، شوف شلون لما العيش هذا الفنجز، الفنجز جاي لما عيش هنا. عرفتوا؟ اني شوفوا هذا الفنجز جا لما عيش هنا. يعني شو اسوي له هذا؟ بهاو وهذا هماتين اجى الفنجز. طب ليش انا اريد اوخر الفناجز من عندهم؟ شوف لا ما تعود عوادين. شوفوا شوفوا هاي الطيارة شو تريدين؟ شوف هذا هم تعشيش للكنار، يعني الكنار هم يكيف عليهن هذين المكانات. بس شوف الفنجز شلون وازان بسرعة. بس اول ما حطيتهن لم بهذا وهذا، والحسون واقف فوقه يباوع، غير كتلة غير توخره. فانا شنو لازم اوخر من الفناجز هاي. وين متعاركات عليه هذا؟ انا راويكم الحساسين شلون صارت لخ على هذا الحرف. شوفوا هاي من فوق جاي اصوركم من فوق وانا فوق. المهم يعني شيء على شيء. خلنا اراويكم واحد. شوف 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 حتى قطن حاط بيه هذا صديق كذي بسرعة. شوف حتى قطن حاط بيه ترسه ترس يا حمزة. شو قضية؟ لا مو حسون، عش الحسون اعرف هذا مو حسون. شلون لوتي هذا، شلون لاعبيه طوبة هاي في العجز البارحة. بس عفتني البارحة، بس البارحة يعني كملت وطلعت. وهذا الاخ شوف هماتين هذا ماكو اخ، حتى البيضة هنا بيها شو قضية ولا على ابوك. انا حتى ابويا دمار شامل. الحسون لازم وحده، يعني الصدق شباب الحسون لازم وحده، لا تخليه معه ويطور. ما يصير عندك التاج كذاب مال يقول لك انا هسه اكون احافظ عليه وترس. شوف سوي مثل هذا ينجح عندك. بعدين عندي شوف كم واحد ذني وبعدك متفرقات هواي ما محتاجين هسه مثل ذني. ايش قد؟ 6 عشوش هنا ذني. شوف القاعة شلون صارت، يعني تحس بروحك تمشي براحتك. شنو؟ شوف القاعة شلون صارت ما شاء الله مال المحمية. شوف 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 شجار كل وحده واحد هي. شوف هاي الزيتونة وهاي الرارنجة قصيت من عندها خرص كبير، وهاي الزبالة بس تنشف هنا شوية احرقها مو تفيدني الحرق السماد احطه. عرفتوا؟ هسه عندي شنو؟ عندي طيرة ذيك هناك لازم اطلع فرخات على مود اكمشها. انا مو قلت فرشه ذاك العيش، لقيت فيه فرخات، راح اداورهن. احجام بين خشونيه وبين وسطانيات، ذن راح ابيع مثل ذا النوعية normal. الابيض لا، ما راح اطلع عليه، هواي عندي عشوش وما اعرف من طبن بالمكان، بعد ما اعرف ال normal. لحد الان ماكو عشوش عندي كان عشوش هناك كسرت بيضه. هسه مثل هذا عنده فرخات، هذا داورت فرخاته، هذا داورت على ذيك صار عنده 7 فرخات، وهاي عندها 7 فرخات داورتهن، يعني راح اطيح حظهن. لين الحسا شو اسمهن نزلن الكناريات، هذا واحد وذن الفرخات. راح اداور بعد. شنو هذا جو؟ شنو اكو؟ لا ما يصور، دنيا ظلمه جو، ما ادري شبيه. المهم يعني لا هن قليلات على مود هم احجلهن اليوم، واداور بيضات فرخات ذيك اداورهن. ها عندي استون طاقات، استون طاقات عندي. هذا مقطع على السريع، لان استون طاقات قاعد يسق بيهن ابوهن. هذا الفحل انجلش. والله هنا فرخاته طلعن حلوات. هذا نستوي طاقات عندي، بس صغار يا ربك. هذا نيجي طلعن اكبر. وين الفتحة؟ المهم ذن صغار. المهم عندنا ذن 3 اشهر قدامنا مالات الحساسية، لازم نسيطر عليها. راح نداور وشوف وين ماخذ الورده وياه هناك، اكيد تحسون فوق ماخذ الورده مالت هاي، مال هذا. شوفوا فسخت العشوش الفوق اللي قاعد يعشعشن الفناجس، وقلت لكم الفناجس راسا ياخذ ذاك العشوش هيك فوق ياخذها، خذاها وهسه جت شلعت من عندنا على مود الحسون ياخذ راحته ومفول. بس كلب ما يرضى يلزم مكان، ليش؟ لان الفناجس جاي توازيه وهي ضالة. لا المكانات يعني محترمه. شوف هسه ذيك الطيرة شلون جاي طبت، هسه لقيت هناك فلشت العش مالتها. هاي الطيرة شوف تلعب براحتها، هذا هنا العش مالتها. وشفتوا هسه ربيت العشوش دنيا، هاي شوفوا ربيت العشوش هاي، ربيت العشوش استوى لا ما تعش. شوف سرعة عندي هاي طيرة هنا جواها ابيض وانجلش. وعندي هنا فوق قلت لكم الطيرة ما اعرف المهم شباب راح نطلع النورمالات وعلى مود يخفن المحمية، وطلع هذا المطراش بقى عندي فحل هو طيرته لا فايده ولا زايدة. راح نطلع الاحجام ال normal الخشن والوسطاني، هن ذني ماكو بالانجليزي غير ذني، خشن ووسطاني هاي، وطيور حلوة هاي. وبعدين نطلع من عندنا وراها الابيض. طبعا هناك شوفوا هاي جواها فرخات، حي على الصلاة ذني زوج بيض جواهن فرخات. ليش ما اقدر هذا؟ شوفوا جوان فرخات ما طول طلعات لازمات هذا المكان. كانت الطب وحده على البيض ويبدلها الفحل، هسه اثنيناتهم طلعات يعني جوان فرخات. انا ما صاعدين هنا صار لي فترة، انا ادري بهن هنا لازمات هذا المكان، بس ما صاعدين هنا صار لي فترة. هسه من طلعان يعني فرخاتهن كبرانات. شلون اعرف الطيرة؟ عندي تشبه له هواي هماتين، اذا اريد اطلع من عندها فاحسن شيء نطلع ال normal. عندي بس طيره ذيك بالاخير هناك جوا فرخات، راح ادورها ونطلع البقية كلهن، وبين مخاليف هماتين وياهن هم كلهن راح نطلعها. مع السلامة شبابنا الاعزاء، واستمتعوا مع المقطع.